قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترد دعوتهم، وفي رواية 4، وذكر منهم الوالد يدعو لولده. يا جماعة، يا آباء، يا أمهات، ادعوا الله في كل لحظة، في كل صلاة، في كل مواطن الإجابة، أن يصلح أبناءكم، يصلح ذرياتكم، أن يبارك فيهم ولهم، وأن يعطيهم الخيرات ويكفيهم الشرور والسيئات. ادعوا لهم بخيري الدنيا والآخرة. ما تدري، قد تكون الدعوة سبب في أمر لا تتصور.